عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد والدرس الثاني من دورة التسويق الإلكتروني عبر الفيسبوك. اليوم إن شاء الله باش نشوفوا أنواع المنشورات لي تيب دو بوبليكاسيون، باش نشوفوا كيفاش نعملوا منشور مبرمج، يعني كومون كريي اون بوبليكاسيون بروغرامي. نبداو أول حاجة بأنواع المنشورات. طبعا فما برشا انواع، فما باغ اكزومبل لي ستاتو، لي فوتو، لي فيديو اون ديريكت، لي ايفينمون، les offres, les moments clés, etc. فما plusieurs types de publications باش نبداو نشرحو فيهم une par une. نبداو اول حاجه باللي ستاتو. نبداو باغ اكزومبل الستاتو الكل نعرفوه، مستانسين نهبطو دي ستاتو في لي باج نتاعنا وفي لي بروفيل. نجيو لهنا باغ اكزومبل نكتب سالو تو الموند، نكتب سالو تو الموند، ومن بعد نكليكي على بوبلي. هكا نكون هبطت ان ستاتو. باهي الحاجة اللي متعرفوهاش هي كومون كريي دي بوبليكاسيون بروغرامي. نجي لهنا اوتي دو بوبليكاسيون، نكليكي عليها، يعطيني لهنا بوبليكاسيون بوبلي، يعطيني لهنا لي بوبليكاسيون اللي ديجا هبطهم على الباج نتاعي، منهم لي بوبليكاسيون اللي هبطها تو سالو تو الموند. مي احنا لوبجيكتيف نتاعنا انو نعملو اون بوبليكاسيون بروغرامي. نجي لهنا بوبليكاسيون بروغرامي، نكليكي عليها، من بعد نجي للبوطون هذه، بوطون بلو كريي، نكليكي عليها، نكتب الستاتيو اللي نحب عليه باغ اكزومبل سالو. نجي لهنا نزيد الفوتو اللي نحب عليها باغ اكزومبل سيت فوتو، بيان سور انت تكون محضر الفوتو اللي حاجتك بيها من قبل. ومن بعد نجي نكليكي على كلمة بروغرامي، نختار الدات اللي باش تهبط فيها البوبليكاسيون، باغ اكزومبل سيت بوبليكاسيون باش تهبط لو 21 ديسمبر 2017 ا 3 نجي لهنا نبدل لور 00 ا 3 باش تهبط سيت بوبليكاسيون لو 21. من بعد نكليكي على بروغرامي، هكا نكون عملت اون بوبليكاسيون بروغرامي. باهي من بعد نرجعو للباج نتاعنا، باج كليكي على باج ونشوف لي زوتر تيب دي بوبليكاسيون. عندنا لا بروميير اكزومبل اللي هو فوتو او بيان فيديو. نجم نهبط باغ اكزومبل اون فوتو كيف ما نجم نهبط ان فيديو. عندي لهنا نجم نهبط ان البوم دي فوتو، يعني بليزيور فوتو. باغ اكزومبل انت عندك 10 فوتو نجم تهبطهم ونسميوه ان البوم دي فوتو. عندنا ان اوتر تيب اللي هو كريي ان كاروسيل فوتو، نكليكي عليها باش نعرفو واش معناها كاروسيل فوتو. نجي لهنا نحط لي غيل دو ديستيناسيون، يعني لي غيل نتاع السيت ويب، اللين نتاع السيت ويب. نحط اللين ومن بعد نكليكي على بوبليي، يهبط لي كاروسيل سو فورم دي فيديو، ان بوطون كيف تكليكي عليها ديريكتومون ديريجيك فيغ السيت ويب. هذا اش معناها كاروسيل. من بعد نسكر هذا. لوتر تيب اللي هو كريي ان ديابوراما، نجي لهنا تخرج لي الفينيتر هذه باش نعمل لا كرياسيون دو ديابوراما. بيان سور في لا كرياسيون دو ديابوراما يبدا انت عندك منتوج، عندك بليزيور فوتو تكون مصورهم يوصفوا المنتوج نتاعك وتحب تعملهم سو فورم دو فيديو. اش تعمل؟ تجي لهنا اجوتي دي فوتو، نجم تزيد دو 3 جوسكا 10 فوتو. احنا باش نزيدو بور لو مومون 3 فوتو ونكونو بيهم ان ديابوراما. سيليكسيوني لي فوتو اللي حاجتي بيهم كيف ما شفتوا، وبعد نكليكي على انريجستري اوفري. كيف نكليكي لهنا هذا هو الديابوراما نتاعي. نجم نبدل باغ اكزومبل الفورما نتاعو. لهنا البروبورسيون نجي نكليكي اوريجينال كاري، نبدل الفورما نتاعو كيف ما نحب، كيف ما ترى رجعها اوريجينال. نجم نبدل الطون ما بين الفوتو والفوتو، نكليك عليها كيف ما ترى شونجمون انتر لي فوتو. بيان سور الديابوراما نتاعي ما نخليهوش سيلونسيو، نزيدو الموسيك، نكليكي لهنا اختار الموسيك اللي حاجتي بها. هذه هي الموسيك كيف ما تراو، نكليك عليها كيف ما تسمعوا به. اوكي، من بعد ما عملت لا كرياسيون دو ديابوراما نكليكي على كريي ان ديابوراما. نجي لهنا نكليك على بوبليي، ديريكتومون يهبط سو ديابوراما على الباج نتاعي. سكر يعني هذا كيفاش تعمل ان ديابوراما. دونك بعد الفاصل رجعنا باش نشوفوا لي زوتر تيب دو بوبليكاسيون. كيف ما شفتوا كومون كريي ان ديابوراما، تويكا باش نتعداو لي زوتر تيب. نبداو بكريي ان ايفينمون.
Par exemple, انت عندك un webinaire ou bien عندك un événement ou bien عندك une fête de réussite ou bien عندك un mariage etc. نجم تعمل la création d'un événement. كيف ما تراو كيف نكليك على créer un événement تخرج لي الفيناتر هذه. اول حاجه يطلبها مني اني نختار une photo توصف l'événement. باش نختار اي فوتو من عندي من البيرو. هذه هي الفوتو. من بعد يطلب مني اني نختار un nom pour l'événement. نجي لهنا ونكتب formation par exemple Facebook ads. من بعد نختار الليو. باهي يعطاني une suggestion de titre. نختار التيتر هذه حط لي الاف الاولانيه او ماجيسكول. من بعد نجي نختار الليو وين باش تصير سيت ايفنت باش تصير ا تونس باغ اكزومبل. من بعد نزيد نهبط شوي نختار الدات دو ديبو دو ليفينمون والدات دو فان. نختار باغ اكزومبل cet événement commence le 18 et se termine le 21. نختار aussi l'heure de début. l'événement يبدا à 9h par exemple يوفى à 3h. bien نتعداو من بعد للديسكريبسيون. بيان سور شاك ايفينمون لازم تكتبلو ان ديسكريبسيون توصف فيها ليفينمون هذا و سي ديرول شنو باش يصير في ليفينمون البروغرام تحط لي كوردوني باش يتواصلوا عليهم اذا فما اني غال تحطوا اكسيتيرا تو الدوني. باهي من بعد نهبط لهنا اذا انت عندك اني غال دو بيي او بيان عندك ان ليان دو فورمولير تجيب وتحط الليان نتاعك لهنا باش اي شخص من بعديك يشوف ليفينمون ويعجبو يعمل انسكريبسيون ديريكتومون سور لو ليان دو فورمولير وهكا انت تربح اون باز دو دوني. باهي من بعد نتعداو لي زوبسيون. اول حاجه تنجم باغ اكزومبل سي ليفينمون ايفينمون كبير وعدد لي زورغانيزاتور اكثر من شخص دونك تنجم تزيد شكون معاك في ليفينمون. نجي لهنا باغ اكزومبل نزيد اي اسم باغ اكزومبل اسماء. علاش باغ اكزومبل اشراق نحطها كوم ادمي دون ليفينمون. من بعد نتعدى الكوتي بوبليكاسيون. عندي تغوا شوا الاولاني انه نخلي تو الموند يبارطاجيو في ليفينمون تاعي وهكا ينجمو يبارطاجيو باغ اكزومبل دي انونس بوبليسيتير اكسيتيرا. دونك لوبجيكتيف نتاع ليفينمون اي ديسبارو بين كثرة لي بوبليكاسيون. الشوا الثاني هو لي ميور انه تخلي الناس تبارطاجي على ليفينمون تاعك مي انتي تختار المناسب لليفينمون وتخلي تعطيه لوتوريزاسيون. او بيان ليكزامبل الثالث هو كان اللي عملوا ليفينمون هما المشرفين على ليفينمون هما جوستومون اللي هبطوا على ليفينمون. بالنسبه ليا لا دوزيام سي لو ميور معناها الافضل. من بعد نكليك على بوبليي ديريكتومون تصير لا كرياسيون ديفينمون. وتوا نتعداو اخر تيب في لي تيب دو بوبليكاسيون اللي هو كومون كريي اون اوفر. بويسك الناس ديما يحبوا لي زوفر اي لي ريميز دونك باش نتعلموا كيفاش نعملوا اون اوفر. باهي نمشيو لهنا كريي اون اوفر كي لي جون بوف ريكلامي. نكليك عليها باش تطلع لي اون فونيتر. كيف ما تراو هذه هي الفونيتر. نجي لهنا نحط اول حاجه ان تيتر بور لوفر. نحط باغ اكزومبل 25% remise sur chaque achat. Sur chaque achat نحط une date d'expiration de cette offre. bien sûr ما نخليهاش في الفاك. cette offre توفى par exemple le 31/12/2017. نحط l'heure par exemple 15h. bien sûr نجم نموديفي l'heure نجم نموديفي الدات. من بعد نتعدى للإيتاب اللي من بعد هي اجوتي une photo. نجم bien sûr نجوتي une photo كيف ما نجم نجوتي deux photos. نكليكي ouvrir. كيف ما تراو cette première photo c'est la deuxième photo. من بعد نجي que peut-on utiliser cette offre. نكليكي en magasin ou bien en ligne. en ligne si انت عندك un site web تكليكي en ligne وتحط l'URL de site web. بعد ما تكمل tous les étapes أول étape كيف ما حكينا انه تحط un titre pour attirer l'attention de votre fond. بعديك تحط une date d'expiration de l'offre. t'ajoutes les photos. t'ajoutez l'URL de votre site web et enfin تكليكي على publier. هكا يكون درسنا لليوم وفاء. ان شاء الله نتلاقاو في الدرس الثالث من دورة التسويق الإلكتروني ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.